انا اقول لك ابوي يعتبر شهيد، شالوا عليه اجهزة وتوفى. عندنا شهداء، عندنا اسرى لحد الان مفقودين ما ندري عنهم. احنا ما ننسى هذا، بس مو من الشعب العراقي الموجود الان، من ذاك النظام اللي سوى. والكلام اللي قلته فعلا، الشعب العراقي شعب عريق، فعلا الشعب العراقي شعب عريق. خل الفترة هذه مالت 90 اللي خطأ فيها صدام حسين، لكن شعب عريق، حضارة، دنيا، مثقف، ثقافتنا يت منهم. لكن شعب عريق، حضارة، دنيا، مثقف، ثقافتنا يت منهم. انت الان قاعد تقول لي بالسعودية يمكن صار كان في اخواننا السودانيين درسوكم، احنا ثقافتنا يت من العراق، احنا ثقافتنا يت من العراق، لبسنا يا من العراق، اكلنا يا من العراق. فهل احنا ما ننسى هالشيء؟ لبسنا يا من العراق، اكلنا يا من العراق. فهل احنا ما ننسى هالشيء؟